لك دوس دوس بسرعة دوس. ساعدوني يا عالم، حرامي حرامي ساعدوني. لا تاكل لا تاكل، ما حدا. حقير حقير سرق لي مصرياتي. يا الله شو بدي اعمل، خسرت كل شيء. الله لا يسامحه، الله لا يهنيه. عم شي احمد، ما حدا شافنا؟ لا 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 تاكل هم هالشي، محلول، ما حدا شافنا، كان الحارة فاضية. منيح منيح، هذا اهم شيء. شو لازم نعمل هلا؟ فهمني. اهم شغله انه اخذنا شيء. هلا لازم تروح محل ما كان هنيك عارف الولد. عرفت وين؟ ايه عرفت وين، خلص لا تاكل هم. يا عمو هي الشنتاي الك ما هيك؟ هاي الشنتاي؟ ايه والله، من وين جبتها عمو؟ لا ماما، مو بابا وصاكي فيني انه تديري بالك علي؟ ليش بتاخذي كل المصاري؟ ليش؟ انا مالي ماما ولا لا تقلي هالكلمة، ثاني مرة بتقليها رح اقص لسانك. انا كنت مجرد مرت ابوك بس، والله يرحمه. انا مالي مجبورة فيك، هدول مصرات الي، هدول حقي كمان. روح على بيت جدك، خليهم يهتموا فيك، انا ماني مجبورة فيك. طيب ماما. لك لا تقلي هالكلمة، بتفهم انت؟ لا تقلي ماما، انا ماني امك. مش هيك ما عاد بدي اشوف اولاد، يلا روح امشي. تصرف يعني؟ قول يا رب. شفناها من هاي المرة اللي كانت ماشية معك، طبت منها جبنا لك اياها، خدها. ايوه بالضبط يا عمو، هذا من حقك الك، تفضل. بس وينك؟ ما تعطيها لحدا، عم تفهم ولا لا؟ شكرا كثير لكم يا عمو، هاي مرت ابوي كانت تاخذ منا كل المصاري، ما راح تعطيني منه ولا ليرة. الحق رجع لاصحابه واخيرا يا عمو. خذ شوف، تاكد المصاري جواتهم ولا لا؟ تاكد. ايه نظاميين، الله يكتر خيرك يا عمو. الله يكون بعونك.